C'est le moment. رانا هنا ورانا واجدين ال Coupe d'Afrique. كامل les joueurs راهم حاضرين. مازال بالقبلة، دوك نروح نعيط له. اصبر اصبر اصبر، c'est pas la peine. خاف كاش ما يزيد. الشعب اللي خرج في 48 ولاية في المسيرة يستاهل الموت في ال terrain باش تفرحوه. رايحين تريبريزونتيو الشعب تاع الرجال، مالا ديماريو لبلاد الفراعنة وطلعوا لنا الاعلام وفرحونا فرحونا، parce que عيينا عيينا بصح ماناش حابسين. طلعوا ال moral للشعب باش يكمل ال combat contre السراقين، ندخلوهم كاع لمزبلة التاريخ بدعاوي المظلومين، دعاوي الحراقه اللي في البحر ميتين، دعاوي العياشي اللي خلاوه تحت الارض ينوح حتى صوته تبحبح. ما لا راح يبقى شعارنا الصوت تاع عبد السلام مايدي كي كان ينبح. حبوا يديروا لنا العهده الخامسة، يا ما ناكلوش الياوورت، ها ناكلوا الفرويتي حنوني. في بلاد الفراعنة لازم تمدوا image قوة على هاد الشعب. شباب طلعوا لنا راسنا ورفدوا لنا الاعلام كيما داروا الطلاب، malgré في الفيسبوك الذباب حبوا يردوهم ارهاب. الذباب هذا في المواقع ماشي في الواقع، ما يكسكسيش كاع في الشارع. حنا كلمة قلناها، الشعب هو اللي يدير président، الزريبه ما تعسهاش الديبه، و c'est pas mon ex اللي تخير لي مرتي الجديدة. لازم نكونوا des guerriers في ال terrain ورانا واجدين، ونروح تاعنا نطيح على بلادنا. كبير وجايح بصح يحب البلاد. بلادنا بلاد الرجال، بلاد الشهداء الابطال اللي جابونا الاستقلال. واش صرا؟ ضربه ربانية ليكم يا البونديه، تفكروا الزواليه اللي خليتوها في الميزيريه. وبربي نديروا جمهورية جديدة وقويه، مدنية ماشي عسكرية ماشي ديكتاتوريه، وراح نبقاو قويين بالوحدة الوطنية حتى تتنحاو كاع بالسلميه. هيا كلمي حالك كلمي حالك كلمي حالك. وما حابسين حتى كاع الفاسدين يزوروا الحباس، كاع تذوقوا السوبا يا رخاص. التنوع الثقافي، la diversité تاعنا اللي حبوا يفرقونا بها راح تبقى richesse. القوة تاعنا في الوحدة. حبوا يديروا الفتنة ويفرقونا، حبوا يقسمونا باش يضعفونا. كيما القوالو جبدوا لنا حكاية الاعلام. Mon problème هو الفساد اللي في النظام، mon problème هما الدراهم اللي تسرقوا هاد العوام. ما عندناش مشكل تاع رايه، رانا بيناتنا ورانا عايشين غاية، خاوه خاوه، ما كاين لا شرقي لا غربي، كي القبايلي كي العربي، كي الشاوي كي المصابي، كاع نوكلوا عليهم ربي. هدا وين بدينا وماناش حابسين، ما تمانيبيلاوش في الفيسبوك بسياسة الذبابة، وراح نبقاو خاوه خاوه زكاره في العصابة. خاوه خاوه ما كاش عداوة، ما كاش عنصرية، زكاره في العصابة. خاوه خاوه ما كاش عداوة، ما كاش عنصرية، زكاره في العصابة. خاوه خاوه ما كاش عداوة، ما كاش عنصرية، زكاره في العصابة. خاوه خاوه ما كاش عداوة، ما كاش عنصرية، زكاره في العصابة. خاوه خاوه ما كاش عداوة، ما كاش عنصرية، زكاره في العصابة. خاوه خاوه ما كاش عداوة، ما كاش عنصرية، زكاره في العصابة.